هاد الشركات الكبرى اللي ولات كتستثمر كتشري كتصرف كتربح الفلوس على ظهر عينيك، انت اللي كتشوف بعينيك، كتفرج التلفازه كيدوز لك الاشهار نتاع جيليت، واحد النسبه من دوك الفلوس مشاو عند ميسي. داكشي علاش ميسي يساوي الفلوس، رونالدو يساوي الزبابل نتاع الفلوس وما الى ذلك. داكشي علاش المنتخب المغربي المدرب نتاعو كيشد 60 مليون. باش نشرح لكم علاش 60 مليون، لان شي وحدين تقدر تجيهم بزاف. واحد العابط ذاك النهار شفتو في واحد الفيديو، واحد كيكون في ايطاليا، واحد عينو خضرين مبلق، هذاك شي نهار غندير عليه شي فيديو غنسلخو مزيان. اللي كيعرفو يصيفطها له يقول له راه ابرنوس الا ما درتيش عقلك غادي تهجم عليك. سميتو روبرتو بالاسيو ولا ما عرفتش سميتو، واحد المغربي كيكون في ايطاليا. المهم شنو كيقول لهم؟ كيقول لهم 60 مليون كتشد 60 مليون لانها ديال الضرائب ديال بلاتي يا ابن عمي. 60 مليون ديال الركراكي ماشي من الضرائب نتاعك باش نتفاهموا. الجامعه الملكيه لكره القدم تو سكيفا افيك المنتخب الوطني ما عندوش علاقه مع هذا الشيء. كاين فلوسو، كاينين موجودين فلوسو فلوسو موجوده. راه كاع هذوك اللي دوزوا الاشهارات بالسميه نتاع المنتخب المغربي عرفتوا شحال حطوا الفلوس عند الجامعه ولا؟ راه الجامعه الان ولات كتستثمر في هذا الشيء. يعني هذوك فلوس نتاع انوي نتاع كوكا نتاع كاع دوك الاشهارات اللي كيستغلوا في ليماج ولا في الصوره نتاع المغاربه نتاع حكيمي ولا اللعابه داك سير بعيد، هذوك كاملين بن عمي خاسرين فلوس. يعني الجامعه الملكيه لكره القدم ربحات الزبابل نتاع الفلوس من داك الاخر. وراه الاقصاء نتاع المنتخب المغربي راه ضيع الجامعه في واحد على الاقل الدوبل نتاع دوك الارباح اللي دارتهم، على الاقل الدوبل ويمكن اكثر. لان لو كان المنتخب مشى للنصف ومشى للنهايه ولعب الفينال وجاب الكاس، الجامعه على المستوى المالي غتربح الزبابل نتاع الفلوس. ما تجيها والو 60 مليون ديال الركراكي، ما تجيها والو 60 مليون ديال الركراكي، ما هي والو. والركراكي غيطلب كثر ذاك الساعه. وهذه شركات بريفي، وهو الامر اللي ما حاصلش في الجزائر. الجزائر الفلوس نتاع الشعب هي اللي كتمشي عند بالماضي والكره، ماشي الفلوس نتاع الشركه ديال فيات ولا نتاع شيري ولا لا. الفلوس نتاع سوناتراك نتاع سوني الغاز نتاع سونال كذا نتاع يعني الشركات ديالتهم ديال الدوله. يعوض فهمتي كيفاش؟ يعني فلوس نتاع الدوله كيمشيو لهذا الشيء نتاع الكره، ماشي بحال حنا الشركات ديال بريفي. يعني السيد كيخسر الفلوس وداك الفلوس كي سبونسوريزو بها واحد الفرقه وكيديروا بها لي بريم وكيديروا بها هذه وكيديروا بها هذه. فهمتي؟ دابا باش نشرح لكم هذه القضيه نمشيو للمستوى الثاني. الاستغلال نتاع الدوله ديالنا المغرب لكره القدم استغلال عقلاني بحال باقي الدول. اولا الزياده الصوره نتاع البلاد، ليماج نتاع البلاد اللي كما كتسوقها وكتلعب بها. ثانيا اقتصاديا والمردود المالي كيفاش غادي تمشي به شويه بشويه حتى لواحد المستوى ديال انك في واحد الوقت غادي يوليو عندك انديه مستقله ماليا. انديه مستقله ماليا ما تحتاجش الدعم نتاع الجامعه تعطيها الفلوس وتفرسي لها الفلوس، غاديين ليها شويه بشويه. هادشي صعيب، مازال كاين واحد النوتر با اللي خصو يدار ولكن صعيب في المغرب، هو ان الانديه الكرويه ترجع بريفي، ترجع شركات. كيفكروا فيها غادي يديروها، واش غينجحوا ولا لا ما نعرف. غيولي فريق مثلا اتحاد طنجة شركه خاصه بحال الاهلي في الجزائر في مصر. الاهلي في مصر راه شركه عندها مجلس اداري. علاش الاهلي دابا راه هي مبومبيه في مصر، هي اللي شاده كاع. راه اغنى فريق في افريقيا هو فريق الاهلي المصري. فهمت مزيان؟ 107 مليار دولار. هذاك الشيء اللي خلاكم اغبياء وحميرار بيستاشيين الاغبياء. راه هذا الشيء اللي خلاكم كياضر واغبياء. قطر عندها 130% ديال الكريدي، 130% ضعف 130% ديال الكريدي على الناتج الخام نتاعها. قطر بنغلاديش عندها غير 13%. قارن الحياه نتاع البنغلاديشي والحياه نتاع القطري. لانكم اغبياء مازال ما استوعبتوش بانه بداك الطريقه اللي كتدبروا بها الفلوس نتاع الدوله نتاعتكم غديروا النبك. اي مستثمر اي شركه كما كانت
عندها الكريديات. والدوله اللي كتفكر بمنطق المستثمر، الدوله عندها افاق. نقدروا نتزيروا دابا عام، عامين، 3 سنين، 4 سنين، 5 سنين، 6 سنين، ولكن انا متاكد في افق 10 سنوات خليك حي يا اخي خالد، الله يرزقك الصحه والسلامه، ونتلاقاو ديسي واحد 10 سنين في المغرب، وغادي يبان لك الفرق بين الدوله والدوله.